كاين شنو كيتسنانا داخل. استكشاف الاثار، التراث المغربي. كنا الفوق، دابا بطنا. هاي في الاول اللي بديت نصور هاد ال vlog كنت حشمان شويه، واش فهمتي، ما كنتش مطلق. دابا طلقت. بصح اللي كنعرفوا، الناس اللي ما كنعرفش، مرحبا بكم. دابا جينا لواحد البلاصة اثرية كاينه في الرباط، اللي هو موقع الرباط تاشفين المرابط. قديمة هادشي، اللهم بارك. شحال كنشوفوا هادشي، شنو كاين؟ الموقع الاثري الرباط تاشفين. تكتشف كما كاتبين هنا: الموقع الاثري الرباط تاشفين تكتشف بشكل عارضي اثناء انجاز اشغال تهيئة عمرانيه سنة 2000 2001، مما ادى الى بداو الحفريات حتى 2007. أسفرت التنقيبات على بيان أركولوجية مختلفة عبارة عن بقايا أسوار أغلبها ذو طابع دفاعي وبوابات قصرية. هادشي اللي تكتشف، نمشيو نشوفو داكشي اللي، اجيو كامل نشوفو داكشي اللي تكتشف هنا. قولوا الأثرية. صراحة هادشي هنا راه داير لك باش تعرف شنو دايرين لايبات، تلميحات مستخدمة لغة ثلاثة اللغات: العربية، الفرنسية، l'anglais، وقيلا الاسبانيولية هي كاينة. بس هذيك النيشان على البحر. نكملوا الجولة ديالنا. صراحة هادشي ما خيرت. هاد القبر، الله يرحم السيد اللي مات اللي كان مسلم. بناية تاريخية، التراث المغربي قديم. ما كاين وقيلا je pense شي معرض. التراث ما كيجيش المغربي يشوفها، كيجيو غير les touristes. دور بلادك، vlog بشعار دور بلادك. اي شوف لي هاد البوابة التاريخية صاحبي، شحال شهادات ديال الحور، شحال شهادات ديال الحور. داكشي اللي كاين هنايا بحال اللي كاين في اي مدينة قديمة كاينه في المغرب تقريبا، ولكن دابا هذا راه ندخلو نشوفو شنو كاين، شنو كيتسنانا داخل. كاين البوابات، داكشي التراث التراث التراث. هاي انا touriste في بلادي تا ما خيرت. مبارك. علاش ما نعس؟ اش فرق؟ هنا هاد التراث هنا راه مقاد، كنعاودو رموه. داكشي علاش. ايوا شوفوني شوية هنا، حرطوا هنا. هذا اللي درت له نصور، خليه ذكرى عندي، فهمتي؟ ما كاينش ذكرى عندك. كملوا دابا الاستكشاف، ديروا استكشاف الاثار، التراث المغربي. خليكم تشوفوا، تستمتعوا استمتعوا استمتع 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 ليا. هاد الصورة رحمة الأجيال الماضية. دابا ولينا كنجيو نشوفو بالتراث. بلاتي، انت صديقي المشاهد اللي كتشد قهوة وكترتاح وكتستمتع ليا بالمنظر، استمتع ليا انت، استمتع ليا سيدي وانت تما وهو لهيه. شو نشوفو دابا؟ القلعة الماضية. فين غتهبط؟ فين تهبط؟ اجي تابون تابون معنا. حتى normalement غادي، ما عرفتش فين غادي. غادي حنا هابطين، فين ما هبطنا. هادشي كيفاش بناو دابا بلا تكنولوجيا بلا والو. ضربوا تمارة على دوك العبيد اللي كانوا كيخدموا هادشي. صراحة باز لهم، الله يرحمهم اللي كانوا مسلمين، خلوا لنا التراث العظيم. البوابة شحال تصدات الاعداء. بغيت ندخل نشوف هذوك اللي هنا شنو كاين هنا. يمكن هذا بغيت اتجاهنا انت اللي دخلنا سادين. قبيلة كنا الفوق، يا كنا كنشوف كنا كنشوفوا العابد من الفوق، كنا الفوق دابا بطنا. شوف كنا قبيلة كنا لهيه، قبيلة كنا لهيه، درنا مشينا من هنا تمشى بلاتي دابا غنمشيو ليه. صراحة لهيه الا كنتي باغي تسيرفي دير شي لعيبة كاينين les market تما، بغيتي تقصي عاوتاني كاين فين تقصي. واحد الكلب شاد العزة تما، راه فينا حاضي شي حاضي رزقه. ايوا الاخوان قبيلة كنا لهيه، غنزومي لكم باش تشوف. شوف كنا تما ياك، عاود رجعوا ياك. ودابا جينا كاين مقبره، الله يرحم، اللهم ارحم امواتنا وجميع اموات المسلمين. السلام عليكم اهل المدينة، انتم السابقون ونحن اللاحقون، الله يرحمهم. دابا غنجيو جينا لهنا المنارة يا الاخوان ويا الاخوات، ما تسالش هاد التراث. انا صراحة هادشي زوين ومقعد بك تكون في شي مدينة كتعطي الاهمية اي حاجة. دابا الرباط راه كيجيو لها الناس، عاصمة الانوار كيجيو لها الناس في السياح داكشي، الله ينفع يعني غتلقى داكشي تما خير. في الاول بديت نصور هاد ال vlog كنت حشمان شوية فهمتي، ما كنتش مطلق. دابا طلقت وليت مرة بقيت كنمرق. معايا بهذا المنظر خلاب. الصيف دخل ياك، خاصو صريف، صيف صيف خاصو صريف. تحياتي لكم اخوان. ال outfit قول لي كي جاتكم؟ اللهم ما شاء الله. قولوا ما شاء الله، قولوا ما شاء الله، الله يحجبنا. ايوا اخوان ما تنساش des commentaires وتشارك معنا، تبارطاجي الفيديو، تستمتع معايا، تستمتع بالجولة.